شوفوا لي ياك البنة وركزوا لي معاها الصوت. فطائر التورتيه في ال four تجيك croustillante من برا وطريه وخفيفة من داخل. نودكم وما نشهيكم. بديت بتحضير اللحم المفروم. في مقلاة قليت البصل في شوية زيت، زدتهم اللحم بقري مفروم، خليته يتقلى وفوحته ملح، فلفل اكحل، كركم، حبق شايح، اوريغون، فلفل احمر، تبلو كروية، وخليته يتقلى مليح. زدت وريقه رند، ثوم مهرس، من بعد زدت فلفل الوان اختياري، واخر حاجة زدت sauce tomate ولا طماطم معجونه، مرقته بشوية ماء وخليته يطيب سله سله. من بعد اخديت ورقة خبز تورتيه قسمتها على اثنين، في الوسط حطيت شوية من اللحم المفروم، فوق جبن مرحي وجبن شرائح، دهنت الاطراف بالماء باش يتسكروا معايا بسهولة، وثنيته بالطريقة هذه ونزلت على الاطراف باش يتسكروا منيح. حطيتهم في طبق ال four، من بعد دهنتهم بشوية من صوص اللحم المفروم وشخشختهم بالجبن من الفوق، وحطيتهم يتحمروا 10 دقائق في four مسخن بالمسبق على 200 درجه. والنتيجة بنة كبيرة، نودكم وما نشهيكم. نجموا تستعملوا أي حشو آخر حسب رغبتكم، وصحة وبشفا ليكم.